الشيخ هذاك صاحبنا، واحد النهار داروا في الجزائر الفيلم تاع دورية نحو شرق، تاع شهر l'humoriste وقوب تحت الخط طا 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 كذا من الجزائر. الشيخ ذاك تفرج له زين. الصباح ناضلنا العربي بن مهيدي، الشيخ ذاك: لا بجماعة، يا جماعة لازمنا نطيحوا عليهم، يا جماعة لازمنا نديروا، يا الخاوة يا وكذا اللي يلقى عليكم القالمة. صبحنا بومدين قال عافية. قلنا يا ودي الفيلم تاع البارح والله قاعد تقول جبدوا فيه حكايتي حكايتي. سوا وش قلنا ذاك العام فرنسا هاي فاقت لنا اللي بدينا نسقواو عليها وفصنا فصنا وحست بالحالة، ايا فاقت لنا بلي رانا ساعة ونروحو نسوقو في ليبيا وتونس، كي نروحو ندو جلب نجيبو رصاص. ها هي لقات بلي الرصاص راه يدخل بقوة من الجوايه هذه تاع الشرق والغرب. داروا لنا الخطط، داروا لنا l'électricité والسلك والبوانب والكلاب والكلاب، واطلقني مش نتيجك، اخذ جهنم من طرف ما لا بيدك لا بالعود، وفاست علينا الحالة. ايا حنايا جهة الوسط هذه كان الرصاص ياسر متوفر، الرصاص راني نقول لك متوفر، وجماعة للشرق في اللقط ما كانش الحبة ما تسعاش، عادوا يديروا في الرصاص فارق ويتيروا يخلعوا في فرنسا، بس يتيروا بالقرطاس فارق أبارود المدار والضايقوا. يبعثوا جماعتنا كذا، قالوا لهم يا ودي خلاص رانا ضايقنا، راه الرصاص ما كانش، كاش ما تبعثوا لنا حوايج من عندكم محسوبش. احنا كاين الفاضل، كاين قبالي نشفى الهزين خيشه نتاع بوزيقه رصاص تاع كلاش، كعرف الروسي ذاك الوقت لسه ما دخلش l'école كاع كلاشينكوف ما خدمهاش وكل كاع كلاش، السيد عنده في 54 نحاس. قال لهم كاين خيشه تاع بوزيقه، وانا عامها عندي البقله الزرقاء ذيك، يا نهارات يا البقله الزرقاء ذيك كنت شايعه في الاوطان بلي البخاري وبقلته الزرقاء ما نحكي لكش. المدار خزروا، ها هي طريق مأسوسة، المشي مأسوس، الفلاقة باينين، والزرقاء ما همش عارفينها باللي نتاعي، وما همش عارفين باللي نخدم عجبها لتحت لتحت. موسيم قال الحديث يموت هنا وما تجبدونيش ما تجبدونيش، ها الصوت راه زينة. قال الجماعة ضايقت وما لقاوش مع من يبعثوا القرطاس هذاك، جاوني في الليل. قال جاوني، قالوا لي يا ودي واش ما يزك، ودرك الجماعة راهم في اللقط، وهذا نهارك وهذا الجزائر تسحقك، وجات الموسيقى ذيك تاع طا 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 تاع السبيطار ذيك. قال لهم وقبضتني ذيك الرعاده ذيك ونتاع نتاع الوطن ونتاع المجاهدين ورفعت روحي هاك زين. قال قلت لهم اللي عندي انا وشنو؟ قالوا لي البقله، البقله تدينا فيها النحاس. قال قلت لهم ودي راه عندي في الراي شريك نشاور البقله. قالوا خرجت نلحق للبقله قمعه عودتها عليها حبست لها الدمعة هنا، هذا نهارها هذا نهارها. قالوا جا هذاك الحب تاع الوطنية ذاك تاع كي تشوف الماتش تاع الجزائر وزياني تريفلي ويماركو شايفو، جا هذاك الحبة مخلوق نعود نحكلها خلاص. قالت لي هذا نهارها بوطر فزوا دروك فزوا دروك. لا لا قلت لها رقدي وصباح نض. قال جابوا لي هذيك الخيشه وكراوني ومستمزين هالفرحه لوين يديروها، ها لقاو لي هني. المهم بايت نبتات الربي، صباح نط مع خيوط الفجر، نوضت البقله كرمتها زين الشعير والسكر، خرجتها البر، درت لها الحلاس هذاك حشاكم باه نطلع، درت لها الزواده نتاع الماكلة هاي طريق طويلة، وهزيت الخيشه بوزيقه نتاع القنطار ذيك فيها واحد زوج قناطر تاع نحاس. البقله ظهرت نيسان ذيك تويوتا كيما هي مخرجه من عند ايت. المهم بيكاب ذيك البقله، قال لهم وندي ماري في البقله، قال لهم شاو نهار. المهم درق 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 الشيتة هاي كاينه من بكري، راه من بكري كاينه. المهم نتباع لفرنسا، قال والله سي فلان راه مادي الرصاص للجماعة للشرق، وتفزز ورايا فرنسا matériel هاكل، نوضت لاندروفيلات الماجيرسات الموطوات الطواوير الكوبتيرات يجراو داعين بعضهم بعض البسكليتات يوقسوا، وحاجة بويتك يقول لك شو نهار رفيق فتهم في المشينة، والبغلة سابقة البغلة سابقة وحرفتها الجري surtout في الوطنية كيما هكا. وقالت تقتل البغلة انا نقتلهم يقتلوا فيها ورايا، ونسمع قف الرمق نتاع ال matériel. ال ralenti هذاك والموتورات قاويه رونو، ما نحكيلكش الخبير. المهم هما يجبدوا وانا نجبد، والله ما لحقوني، البقله ظهرت TDI. قال البقله ديك جناح فيه TDI وجناح فيه DCI وهنايا فوكس فاجن والبقله la toute واربع شواطم او شني جايين بالطول ما فيهاش الارض. المهم sport ذيك البغلة وخابطه صباط نايك تاع الحد. المهم هم يقتلوا وانا نقتل، هم يقتلوا، بان النهار وبدات تبان خواويلهم وبديت نبان انا المزية في القابع والبقله زرقاء والحشيش في الخضار. قال لهم المهم جبد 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 يتولاني واحد الحيط نتاع جبل ما والله قتلت البغلة بولا كاز. راني نقول لك شاد هاك هاك، وين تلقى حفرة تشد، تزيد تشد هاك، تطلع بزيد كرعين بيدين تعنكشت وطلعت البغلة. تقول انت البغلة والله حيا هيا. طلعت البغلة معان السائد لوزين في الوطا ذاك، وتقابلني واحد المراية نتاع ما على نظر عينك، روح وين نجيك ما عندهاش طرف. خرج في المحيط الاطلسي في الكوت ديفوار في الحدرة ذيك من هالآخرة ما فيهاش. قال لهم خزرت البقلة فرينات لي بالاولين قريب لحتني، وحقاو ال frein بالاول ديما صعيب. قال فرينات هاك وحبست، ما كانش ما كانش والو. ونجبد لها المنقاز نتاع السيبار هذاك نتاع ال sport. قالوا تصد لي الحق راه الماء، والله ما قصدت. وشني قالوا لك ثاني ميلات انا في الارض نهنيك في الماء خاطيني. حق الجزائر لا فرنسا تحوس عليكم انتم، ماهيش تحوس على البغلة. اللي عاوز على الخرا يدير له مغارب، دبر راسك. انا ما نعومش، عندي حساسية و déjà ما نعرفش نشد النفس. يا البغلة الجزائر قالت لي والو، الجزائر عليك انت، انا راني ورحت نعيش ها. وما هانتش عليا ديما ديما والعشرة مات هون قال وليد الحرامه. والبغله هزتني الواقع، هزتني في غير مومه غير الحرب هزتني البغلة. قالوا نهبط والتيهوديت ما عنديش وتقننت حاجتي، نهبط نح الصباط هذاك كفطو ضربته في خيوط درتو في رقبتي، نهز الحلاسه هذيك نحيتها على البغلة درتها الزواده تاع الماكلة الخيشه تاع القنطار والبغله درتها. راك عارف جريندايزر، جريندايزر يطرحوها له في سيناريو تاع رسوم يقول لهم ودي تقول ياسر. راك عارف جانيتو يستقربها حاجة ما كانش اكثر من الهندي يهز كلش. راك عارف جريندايزر يديروها له يقول لهم يا ودي نهز البقله نحو لكم باللسان انا ما نطيرش. قال لهم هزيت البقله طلقت لها كرعيها منا ونبلونجي على صدري. قال لهم ونقتل ها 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 والبغله مسمزيتها. قال لهم بعد ساعة وتتلف لي في الطريق نهبط تحت الماء، والبغله وين؟ خليها الفوق. قال نهبط نشوف الجران تاع الطريق وراها ونعاود نطلع نهز البغلة ونكمل. ها ها ومن بعد نقلبها على ظهري نشد البغلة هاك وندور نحطها فوق صدري هنا. المهم portative ذيك البغلة portative، راني نقول لك بالوسمه تاع ال mécanicien ذيك يطلعها يدور ويعاود يرجعها. المهم يضرب اضرب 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 نكملت بها المنهار اللي حطيتها البقله العرق البارد يهبط منها من الحشمة. ما قالت لي نقول لك ولا ما نقولكش بط هذا نهار هذا نهار كان ملي خرجت معايا رجله في الماء في la piste حاجتي اطلع اطلع اطلع. قال نرد لها matériel ها ونطلع في البقله ذيك. قال لسه معول نديماري هاني ترخيت شوية انا في الماء، عجبني البرود وقعدت نستبرد. قال قبالي بفرنسا يروقب لي واحد القناص ما ديما نقول لك حبتو ما تروحش. عادة انا حكى لي عليه ديغول من بعد كي قصرنا، قال لي هذاك اللي قاسك البغلة راك عارف يخدمها. قال لي هذاك يروقب على ثلاثة يعودوا على راس بعضهم بعض ويقتل خياط خياط ما فيهاش. قال لي يقتل بالثلاثة. قال لي روقب لي البقلة قدر ما ديماريتها بدات ويروقب لها الكراع الاول، اما خلوق جابها لها في المفصل. حق الكذب حرام، جابها لها في المفصل. تحلفوني بربي وما كنتش تحلفوا فيا. قالوا طار ذاك الكراع والله قد كملت البغلة. عندك وشني عاونتها هزيت لها الكراع انا درته هنا باه ما يقبلهاش وكملت بثلاثة moto تاع معوقين. قالوا تكمل البقله ولا هي غبيها يزيد يقبلها الزوج ويزيد يخبطها في المفصل. زاد فصلها نزيد نعاونها انا بالكرة الاخر زدت درتو هنا كاشني. وربط لها كرعيها الفوق وكملت بزوج كنقر، ولات تنط ذيك الساعه، دخل في الجيب ولا دبر راسه. قال لهم ويزيد الخبيث يلهاق بيا، يزيد يخبطها لي في الكراع ثالث، والله قا كملت البغلة قاعدة تنط كي الرسول تاع بودا. قال لهم والخبيث والو شيطان، شيطان قاوري قشاش يهودي، يزيد يروقب لي على الكراع الرابع. تلقاو عندي قال رسمي والله قا طاحت حاجة الكذب شين، انا ما نكذب عليكم. طاحت البغلة، مش هيك طاحت البغلة، خزرت هاك خزرت هاك، عندي السنطرة وقابلتني فرنسا وقالوا تيري، وطحت ليهم انا بالسنطرة، طراك طراك طراك، ما حزمة تاع قراطيس كملتها قضالي رصاص. نخزر هاك نخزر هاك، السينتمات حاجتي، ونجبد الخيش هذيك تاع النحاس، ها والرصاص تاعها قرطاس، بصح هي ال système حكوا وركبوا ويطيح في السنطرة. قلنا مدبر له حجرة حرشة برك، نجبد رصاصة حكها ركب وتيري، يجبد حك ركب وتيري. المهم قتلت واحد الثلاثين تاع فرنسا، كملت هذاك القرطاس، القرطاس هذاك تعود تيري به في قرضك، تكملوا في ربعة في الآخر، ربعة في الآخر باه تكمل، كملوا هو في 10. قال كملتو، من بعد ما لقيتش باه نتيري، نحل حفايه وندير فيها حجره معقال، ولوز لوز واسرع يطيح ميت. زدت قتلت منهم طرف، تقطعت لي الحفايه، ومن بعد ما لقيتش باه نتيري عدت هاز حجره ونخلع فيهم برك، روح لك يروح، زيد يخرج فيها عندك يروح، يزيد يخرج ذاك وينك يروح. المهم خلعت نصها، من بعد فاصوا عليا بالرصاص، ونتفكر باللي trois étoiles عندي الموس هذاك، نجبدو ونفتحو، عاد الرصاصة اللي تجيني نقسمها على زوج. كيعودوا يلوحوا فيك بالدلاع ما تقسمهاش على زوج، مش بالرصاص ماتريكس كيما هو، تجي الرصاصة هو يعملها تروح هاك على زوج، والعرق يهبط هاك بالقطره. قال لهم وطحت نقسم في الرصاص، طراك طراك طراك، عرفت الموس راهي يحفى ونسحقه، مضيتو شوية ونفتح البقله ديك، جبت منها جحشه وكمل فيه. البقله ديال ال gynécologue ما تزيدش. قال لهم قليناه، والله قاس قلينا، والبقله راني نقول لك هي اللي سلكت الجزائر. بقلة البقله راه عندها la licence درك شهيد، جحشه حسبه بنت شهيده ويخلص عليها على العافية.